الروابط وهذا قبل الوجبة، لاني اذا كلت وينك وين. الحين جالس بهالخيمة دور براد. عندي مشكلة انا مع الحرارة والبرد. البارح والله منشع بنص، لابس نص كم واتمشى. ال wok هذا القدر موجود عند قصر الاواني، ولا زالت التخفيضات من 9 ل 65%. و ايوه، القلايات، طبعا القدر تلقونه بالقلايات وبالقدور. ليش؟ لانه قلاية قدر احيانا بقناه. عصارات، عجانات، خبازات، آلات قهوة، طفريات، زمزمية، اللي صواني، أغراض وأكثر. هذا وش وصل حديثا؟ هذا الغضار. فروعهم حبة حبة مجانا، موجود العرض تلقونه هنا. وصفات، عندهم شيء اسمه وصفات، هذا وصفات، فيه وصفات وفيه شغلات لذلك قصر اواني، اواني واكثر. اكتب Google Map او المتجر الالكتروني هنا او شو اسمه، اقرب فرع، بس Google Map قصر اواني يوديك اقرب فرع، ولا احط لكم صورة العروض، صورة الفروع الان. شوف هذا القدر، فيه الكبير من اللي طبخت به انا، هذا السعر وهذا تخفيضه، وفيه الثاني هذا سعره وهذا تخفيضه، وعندكم من 4 لتر إلى 40 لتر، كله موجود عندهم.